السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة. أنا مصطفى رزق ودي قناة برنج القطع غير السيارات. في الحلقة دي هنسأل حضرتك سؤال مهم جدا، وهو يا ترى أيهما أفضل، إنك تغسل الرادياتير وتنضفه ولا تغيره خالص من العربية؟ طبعا السؤال زي ده إجابته مش سهلة، لأن الرادياتير من القطع الغالية جدا في العربية. يعني أقل رادياتير اللي في العربية ثمنه بيتراوح ما بين 600 ل 700 جنيه، فبالتالي قرار التغيير الرادياتير مش هيبقى قرار سهل. عشان كده احنا هنحاول نستعرض مع حضرتك في الحلقة دي حقائق كتير قوي عن الرادياتير، وهنكلمك الرادياتير وهنعرفك الرادياتير ده مصنوع من ايه وبيشتغل ازاي وايه، وهنقول لك على 10 اسباب بتؤدي الى تلف الرادياتير. وفي اخر الفيديو هنديك 4 نصايح لو عملتهم هتحافظ بيهم على الرادياتير لاطول فترة ممكنة ان شاء الله في عربيتك بدون ما تحتاج انك تغيره. يا ريت تتابعنا لحد اخر الحلقة، ولو كانت الحلقة دي طويلة شوية عليك احنا عملنا لك اسفل الفيديو تايم لاين او فهرس مقسمين لك فيه الحلقة دي بالوقت، كل جزء من الحلقة احنا بنتكلم فيه على ايه، عشان لو انت وقتك مش سامح انك تتفرج على الحلقة كلها ممكن تتفرج على الجزء اللي انت محتاج تعرف معلومات عنه وتسيب بقية الفيديو. لو كنت لسه ما اشتركتش معانا في القناة او اول مرة تتفرج علينا، يا ريت تشترك معانا في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد ومفيد. وفي نهاية الحلقة لو عجبك الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك وتشيره مع اصدقائك. اتفضلوا معانا. بطل حلقتنا النهارده زي ما اتكلمنا هو رادياتير السياره. اللي قدام حضراتكم ده رادياتير للعربيه جيلي إيميجرانت. الرادياتير هو المسؤول عن تصريف الحراره الزايده القادمه من محرك السياره، وبالتالي فهو دوره حيوي ومهم جدا في العربيه. واحنا قلنا في حلقات سابقه ان الرادياتير هو عنصر اساسي في نظام التبريد او الكولينج سيستم بتاع العربيه. وهفكركم ان الكولينج سيستم بتاع العربيه بيتكون من 5 عناصر. اولا الرادياتير، تاني حاجه ترمبه الميه، تالت حاجه ترموستات الحراره او ترموستات الكوعه، رابع حاجه حساس الحراره، خامس حاجه سائل التبريد او الكولين ووتر اللي بيتحط جوه الرادياتير. في الحلقه احنا اتكلمنا عن ترموستات الحراره واتكلمنا عن ترمبه الميه واتكلمنا عن حساس الحراره، والثلاث حاجات دول هتلاقي الروابط بتاع الثلاث حلقات دي اسفل الفيديو، ممكن ترجع لها هتفيدك جدا. وفي الحلقة دي هنتكلم عن رادياتير العربية أو المبرد، وإن شاء الله في حلقة تانية هنعمل لكم حلقة مخصوص عن سائل التبريد، نشرح لك فيه إيه هو سائل التبريد المناسب لعربيتك اللي لازم تحطه هنا في الرادياتير عشان ما يعملكش مشاكل في العربية، وعشان يحافظ لك على عمر الرادياتير ويدي لك أداء أحسن في تبريد العربية. اولا ايه هو الرادياتير؟ الرادياتير عباره عن مبادل حراري. يعني ايه مبادل حراري؟ اولا المبادلات الحراريه بتستخدم مش بس في العربيات، ولكن بتستخدم كمان في الاجهزه المنزليه، سواء كانت اجهزه كهربائيه خاصه بالتدفئه او بالتبريد. ولو كنت انت بتحب تعرف معلومات عامه زي حالاتي كده عن اي حاجه مصنوعه او اي اختراعات جديده، احب اديلك نبذه بسيطه عن المبادلات الحراريه. المبادل الحراري هو عباره عن جهاز بيتم تبادل الحراره بينه وبين جسم تاني عن طريق التلامس. بمعنى انك انت المبادل الحراري لما بيتم وضعه في جهاز او في عربيه او في محرك، بيكون الغرض منه يا اما تبادل حراره مع جسم تاني بارد او تبادل بروده مع جسم تاني ساخن. المبادلات الحراريه اتعرف عليها او كان اول ما تم اختراعها سنه 1852 عن طريق رجل اعمال روسي اسمه فرانز سان جالي في مدينه سان بطرسبرغ، وسجل براءه اختراع باسمه. كان بيستخدم المبادل الحراري في الدفايات واجهزه التبريد الكهربائيه. بعد كده جه المهندس الالماني الشهير كارل بنز اللي اخترع مرسيدس بنز، وانشا او اخترع وسجل براءه اختراع لمبادل حراري او لمبرد بيتم تركيبه في السيارات، والكلام ده كان سنه 1885. بعد 15 سنه طور المهندس الامريكي الالماني فيلهام مايباخ برضو مبرد حراري على شكل خليه نحل، وده كان سنه 1900. ومن ساعتها بدا الرادياتير في التطور لحد ما وصلنا للتكنولوجيا اللي موجود عليها الرادياتيرات في الوقت الحالي. بيتكون من 3 أجزاء، وممكن يختلف شكله أو حجمه من سيارة لسيارة، والكلام ده هنشرحه لك بعد دقيقة واحدة من دلوقتي. نقول لك إيه السبب في الاختلاف ده. أولا الرادياتير العربية اللي قدامكم ده، أي رادياتير عربية بيتكون من خزان علوي أو جانبي، وده بيكون بيستقبل المياه السخنة من اللي جاية من الموتور، وخزان سفلي زي اللي احنا شايفينه ده كده اهو،
ده خزان سفلي او جانبي، وده اللي بيطلع الميه البارده يرجعها تاني للموتور. يعني الرادياتير اللي قدامنا ده فيه الخزان الاولاني اللي بيستقبل الميه، وده اللي راكب فيه غطا الرادياتير اظن واضح عندكم، وده خزان سفلي او خزان جانبي بعد ما الميه تبرد، وما بين الخزانين بيكون في الجزء الالومنيوم ده او ممكن يكون نحاس في عربيتك، وده اللي بيحتوي على انابيب وزعانف او رقائق معدنيه رفيعه جدا بتبرد، بيتم تبريدها عن طريق المروحه اللي بتجيب الهواء البارد من العربيه، وبيحصل تلامس ما بين الشرايح دي والانابيب الميه السخنه اللي بتعدي جوه جسم الرادياتير، فبالتالي بتبرد الميه جوه الانابيب، والكلام ده هنشرحه لك في الميكانيزم بتاع عمل الرادياتير بعد شويه. يا ترى هل الرادياتيرات اللي موجوده في العربيات كلها شبه بعضيها؟ طبعا لا. الرادياتير المتعارف عليه في السوق عباره عن 3 اشكال او 3 انواع. في عندك الرادياتير الانبوبي الخيشومي، وده المستخدم في اغلب العربيات، وهو بيبقى عباره عن جسم من الالومنيوم وبرده فيه 2 خزان، واحد علوي وواحد سفلي او واحد يمين وواحد يسار، وده بيكون كل انبوبه من الانابيب المرصوصه بشكل متوازي جنب بعضيها حواليها حلقات من الالومنيوم او شرايح رفيعه زي ما انت شايف كده، بيسموها زعانف. الزعانف دي وظيفتها ايه؟ الزعانف دي وظيفتها انها بتتبرد من الهواء البارد اللي جاي من المروحه من خارج العربيه، وبالتالي عن طريق التلامس مع الانابيب السخنه اللي فيها الميه السخنه اللي جوه الرادياتير بتبرد الميه اللي جوه الرادياتير قبل ما توصلها للخزان السفلي او الخزان الايمن اللي هو خزان خروج الميه. طيب هنسأل نفسنا سؤال، يا ترى هي كل الرادياتيرات شبه بعضيها؟ يعني غالي زي رخيص، كبير زي صغير؟ ابدا. الرادياتير فيه 3 عوامل بيفرقوا من رادياتير لرادياتير او من عربيه لعربيه او من موديل لموديل. 3 عوامل بيتوقف عليهم اداء الرادياتير وجودته وكمان سعره. اولا التصميم الاساسي للرادياتير، بمعنى ان سمك القلب بتاع الرادياتير، يعني شكل السمك ده، احنا لو بصينا على سمك الرادياتير ده كل ما زاد السمك ده كل ما علت جوده الرادياتير. ثانيا عدد الصفوف بتاعه الرادياتير، يعني بص حضرتك احنا ممكن نعد الصفوف دي قد ايه، كل ما زادت عدد الصفوف بالتالي زادت عوامل التبريد للميه السخنه اللي ماشيه جوه الصفوف دي، فبالتالي زادت جوده الرادياتير وايضا زاد سعره. كمان سعه الخزان بتاثر في اداء الرادياتير وجودته وسعره، يعني كل ما كان مساحه مساحه الخزان اكبر، سواء الخزان اللي بيستقبل الميه السخنه او الخزان اللي بيطلع الميه البارده، كل ما زاد جوده اداء الرادياتير. السبب الثاني اللي بيفرق الرادياتير من الرادياتير او من اداء لاداء مساحه القلب بتاع الرادياتير، يعني المساحه دي اللي هو السطح اللي بيستقبل الهواء البارد من المروحه ومن خارج السياره. كل ما كان سطح الرادياتير بمساحه اوسع واعمق كل ما كان اداؤه اعلى واحسن. السبب الثالث او العامل الثالث اللي بيفرق اداء رادياتير من رادياتير او من موديل لموديل هو ان الفرق درجه الحراره ما بين سائل التبريد اللي بيعدي جوه المواسير دي وما بين درجه حراره الهواء البارد اللي جاي من بره. كل ما كان الفرق ده قليل كل ما كانت كفاءه الرادياتير اعلى واداؤه هيكون احسن. طيب من ضمن الاسباب او العوامل اعرف منين ان الرادياتير بتاعي باظ؟ اولا الرادياتير هو المسؤول عن تنظيم درجه حراره العربيه او التخلص من الحراره الزايده الناتجه عن دوران المحرك، بمعنى ان درجه حراره الميه السخنه اللي جوه الرادياتير لازم باي حال من الاحوال ما تزيدش عن 90 درجه مئويه، وفي حال انها زادت على 90 درجه مئويه هتؤدي الى ضرر او تلف الرادياتير. وبالتالي طيب ممكن تقول لي ان مؤشر درجه الحراره في اسباب كتير قوي تخليه يرتفع ويديني انديكيشن ان درجه الحراره عليت بتاعه العربيه وما يكونش ممكن السبب اصلا جاي من الرادياتير. الكلام ده صحيح جدا، ولكن في حيله بسيطه او طريقه بسيطه جدا تقدر تكتشف بيها بسهوله جدا اذا كان العطل ده من الرادياتير او من غيره حتى من قبل ما تروح مركز الصيانه. اولا بتيجي على التانك العلوي بتاع الرادياتير او التانك الجانبي اللي بيستقبل الميه السخنه من الموتور، هتحط ايدك عليه او تلمسه هتلاقيه طبعا درجه حرارته عاليه، وده امر طبيعي لان هو ده المسؤول عن استقبال الميه السخنه من المحرك. اللي مش طبيعي بقى انك انت لو رحت عند التانك الثاني اللي هو بيطلع الميه البارده للموتور او للمحرك ولقيته هو كمان سخن، في الحاله دي انت 100% الرادياتير عندك بايظ، لان المفروض يكون التانك اللي بيستقبل الميه السخنه درجه حرارته عاليه، والتانك اللي بيخرج الميه وبيوديها تاني على الموتور بيكون درجه حرارته بارده. دلوقتي السؤال الكتير اللي بنتساله من كتير من زبايننا، الاخ ده بيبوظ من ايه؟ الرادياتير ده بيبوظ من ايه؟ احنا هنستعرض معاك دلوقتي 10 اسباب هم اللي بيؤدوا الى تلف الرادياتير. اول حاجه كثره الاستخدام والتقادم بتاع الرادياتير نفسه، يعني احنا متفقين من البدايه ان كل قطعه في العربيه لها عمر افتراضي، وبالتالي بتوصل لحد مرحله معينه او درجه معينه وبيبقى لابد من استبدالها. دي حاجه. السبب الثاني هو عدم استخدام ميه مقطره او سائل تبريد ذو جوده عاليه، بمعنى انك انت بتعبي الرادياتير من هنا، سعادتك بتحط في ميه
عاديه من الحنفيه، فبالتالي الميه دي فيها نسبه شوائب واملاح وتكلسات بتخش كلها تتراكم في الانابيب الدقيقه والانابيب الرفيعه اللي جوه الريداتير، فبتعمل على انسدادها. وطالما انسدت الانابيب بيفقد الريداتير 80% من ادائه. السبب الثالث، وانك انت وانت ماشي بالعربيه على سرعات عاليه بتتعرض لتطاير، مثلا حجاره، زلط، طوبه جت في مقدمه العربيه راحت ضربه في الريداتير هنا راحت خرماه، فبالتالي الخرم ده او الثقب ده احدث لك ضرر كبير في الريداتير، هيعمل على تسريب الميه من الريداتير، وبالتالي الريداتير هيسخن وهيبوظ. في الحاله دي انت محتاج تقيم الضرر بتاع الريداتير، هل هو ضرر كبير يستوجب انك انت تغيره، ام ان هو ضرر صغير ممكن انت تروح تلحم الريداتير ويمشي الحال وتمشي الدنيا. السبب الرابع اللي هو انك انت مع كتر استخدام العربيه في المطبات والاهتزازات، ودي حاجه امر طبيعي كلنا بنتعرض ليه، اللحامات بتاعت الريداتير اللي بتلحم الصفوف دي ببعضيها بتفك من بعضيها، وبالتالي لما بتفك اللحامات دي من بعضيها برضه بيحدث تسريب للميه من الريداتير، وبالتالي بتقل كميه الميه جوه الريداتير، وبرضه بيسخن وبيبوظ منك الريداتير. ففي الحاله دي برضه حسب كميه الضرر وحسب الوقت اللي انت اكتشفت فيه القصه دي. يعني انت لو اكتشفتها في وقت بدري وقمت انك انت لحمت مكان اللحامات اللي فكت، خلاص اوكي تمام، الريداتير شغال معاك طبيعي. ولكن لو الموضوع ده عدى عليه وقت وانت ما اخدتش بالك، ده هيسبب لك في ضرر كبير، ممكن يسبب لك في النهايه انك انت تستبدل الريداتير كله. السبب الخامس ان ممكن يكون عندك ثقب او كسر في القربه الميه اللي بتوصل ميه للريداتير. القربه دي مسؤوليتها انها بتكون هي مليانه ميه او سائل تبريد، ميه مقطره او سائل تبريد، بيكون وظيفتها انها تغذي الريداتير بالميه كل ما بتنقص الميه، لان الطبيعي جدا ان مع ارتفاع درجه الحراره بيحصل بخر للميه في الريداتير بشكل طبيعي وبمعدل طبيعي في كل العربيات وحتى لو كانت سليمه. فبالتالي مهمة القربة دي انها تزود قيمة المية اللي اتبخرت من الريداتير، فلما القربة دي بتتكسر او تتخرم او ما تقدرش تحتفظ بالمية على طول، فبالتالي مش هتزود لك المية جوه الريداتير وحضرتك ما خدتش بالك، دي برضو هتعمل الى نقص منسوب المية في الريداتير وبرضو هتؤدي الى تلفه. بنستكمل معاك باقي اسباب تلف الريداتير، ووصلنا هنا للسبب السادس، وهو ممكن يكون اهمال صاحب العربيه من التشييك على مستوى الميه جوه القربه. يعني حتى لو القربه سليمه فبيبقى لها معدل ماكسيموم ومينيمم او حد اقصى وحد ادنى لارتفاع او منسوب الميه جوه القربه. لازم حضرتك تشيك على المنسوب ده باستمرار، وتزود سائل ميه التبريد او الميه المقطره كل ما بتنقص في القربه علشان تحافظ على سلامه الريداتير. السبب السابع اللي هو الاستاذ ده اللي هو غطاء الريداتير. غطاء الريداتير ده يا جماعه عنصر مهم جدا في الريداتير. انا مش عايز اقول لك ان سبب مشاكل ارتفاع الحراره في عربيات كتير جدا بيكون من الاستاذ ده. يعني غطاء الريداتير ده جزء بسيط جدا، هنفكه كده، جزء بسيط جدا في العربيه، ده غطاء الريداتير، جزء بسيط جدا في العربيه ممكن ثمنه ما يتجاوزش ما بين 30 ل 50 جنيه، ولكن الجزء البسيط ده ممكن يعمل لك مشاكل كبيره جدا في ارتفاع درجه حراره الريداتير وتبخر الميه. ازاي؟ الغطاء ده فيه جوان زي ما احنا شايفين كده، الجوان دوت فيه جوان وسوسته، انا مش عارف السوسته هتبان في التصوير ولا لا، اهي في جوان وسوسته. لو الجوان مع كتر الاستخدام وارتفاع درجه الحراره، الجوان ده طبعا من الرابر فبيتاكل، والسوسته كمان من كتر الضغط على غطاء الريداتير بتضعف وبتبوظ. لو تلفت السوسته وباظت والجوان تاكل، هيسرب لك بخار الميه من الريداتير وهيقلل لك الضغط جوه ميه جوه انابيب الريداتير نفسه، وبالتالي لما الميه تتبخر بسرعه باسرع من او اكتر من المعدل الطبيعي اللي المفروض تتبخر بيه، هيعمل لك مشكله في نقص ميه الريداتير وكمان هيسبب في تلفه. فيبقى نحافظ او نشيك على غطاء الريداتير بصفه دوريه علشان ما نتعرضش لمشاكل وتخليك يعني حاجه ب 30 40 50 جنيه بالكتير تخليك تتدبس في انك تشتري الريداتير ثمنه 700 جنيه. السبب الثامن هو في الاماكن البارده او في البلاد اللي فيها جليد او اللي بتوصل درجه الحراره فيها لتحت الصفر، بينصح الخبراء ان احنا بنستعمل مع المبرد او مع الميه المقطره ماده اسمها مانع التجمد. مانع التجمد ده لو انت ما حطيتوش في عربيتك في الاماكن دي هتتسبب طبعا، وحطيت ميه عاديه طبعا في درجات الحراره اللي تحت الصفر الماء بيتجمد، فبالتالي من خواص الماء انه لما بيتجمد حجمه بيزيد، فده هيعمل على تشققات وانفجار في المواسير بتاعه الريداتير، وطبعا هيدمر لك الريداتير بالكامل.
السبب التاسع في تلف الرادياتير هو ممكن يكون عطل في ترموستات الحراره او ترموستات الكوعه اللي بتكون راكبه بجزء متوصله مع الرادياتير. ليه هي بتؤدي الى تلف الرادياتير؟ اولا لان ترموستات الكوعه هي اللي بتقيس درجه حراره الميه اللي داخل الرادياتير اللي هي الميه السخنه، وبالتالي هي اللي بتدي اوردر او امر للمروحه انها تشتغل بالاشتراك مع حساس الحراره اللي اتكلمنا عليه في الحلقات اللي هتشوفوا الرابط بتاعها اسفل الفيديو. فلو الترموستات دي عطلت فبالتالي مش هتقدر تحس بدرجه الحراره اللي داخل الرادياتير، وبالتالي مش هتشغل المروحه اللي المفروض تشتغل عشان تبرد الزعانف او الشرايح بتاعه الرادياتير اللي بدورها هتبرد الميه السخنه اللي بتعدي في الانابيب اللي بداخلها. السبب العاشر والاخير انك انت طول ما انت ماشي بالعربيه الرادياتير ده بيتعرض لان هو يتراكم عليه اوساخ او حشرات او شوائب جايه لك مع الهواء اللي داخل للعربيه، وفي الحاله دي بيعمل لك انسداد للفتحات دي كلها في جسم الرادياتير، وده فعليا او علميا بيفقد الرادياتير 80% من ادائه. وفي الحاله دي انت بتضطر تجيب خرطوم ميه او مصدر ميه جاري وبتنظف الرادياتير بفرشه ناعمه، ويا ريت ما تكونش فرشه سلك او حاجه حاده عشان ما تجرحش الرادياتير. الاربع نصايح اللي ممكن نديهم لك عشان تحافظ بيهم على عمر الرادياتير بتاعك وعلى كفاءته وقوه ادائه. اول حاجه تنظيف الرادياتير بشكل دوري، بمعنى ان صناع السيارات او المهندسين المتخصصين بيوصوا ان الرادياتير يتنظف كل 20,000 كيلو متر او كل من 8 ل 10 شهور او باقصى حاجه سنه. بتتنظف الرادياتير. لو الرادياتير بتاعك ما فيهوش مشاكل بتقدر تنظفه بالطريقه العاديه خالص، ان هي بتستنى لما العربيه تبرد وتفتح غطاء الرادياتير اللي هو اتكلمنا عليه ده. بتفتح الغطاء ده وفي كل رادياتير هتلاقي تحت فيه محبس ميه اهو، ده محبس الميه شايفينه، ده بيتفك. لما بتفك محبس الميه ده بينزل معاك كل الميه اللي في الرادياتير بتنزل لتحت. الميه دي بتكون فيها بقى صدى، فيها شوائب، فيها اوساخ، كل الكلام ده ممكن يكون وارد. بتصفي الميه او سائل التبريد اللي موجود في الرادياتير بتنزله من الرادياتير خالص، وبتكون فاتح الغطاء اللي فوق والطبه اللي تحت. بعد ما بتنزل الميه كلها بالكامل بتقفل الطبه اللي تحت وتعبي الرادياتير بميه مقطره ومعاه سائل تنظيف الرادياتير، وبعد كده بتقفل الغطاء اللي فوق وتمشي بالعربيه لمده 10 دقائق لحد ما العربيه تتاكد ان العربيه سخنت وان الميه مشت في كل اجزاء دوره التبريد، وكمان مشت في كل الانابيب اللي جوه الرادياتير. في الحاله دي بتستنى لما العربيه تبرد، وبعد كده بتفتح الغطاء اللي فوق وبتفتح تاني المحبس الميه او صنبور الميه اللي تحت ده، وبتنزل برضو الميه المقطره اللي انت حطيتها ومعاها سائل التبريد سائل تنظيف الرادياتير، وبتخلي الطبه اللي تحت دي او الصنبور اللي تحت ده مفتوح، وبتحط خرطوم ميه في فتحه الرادياتير من فوق اللي هي الفتحه دي اللي هي من عند الغطا من هنا. بتحط خرطوم ميه او بتكب بجيركن ميه او باي مصدر ميه جاريه، بتحط ميه نظيفه وتراقب تشوف الميه اللي نازله من الرادياتير من الجزء الثاني شكلها ايه. هتلاقي الميه نازله فيها اوساخ وشوائب بتقل تدريجيا لحد ما بتلاقي الميه اللي نازله من الرادياتير ميه نظيفه، وفي الحاله دي انت نظفت الرادياتير بتاعك بشكل كامل. في طريقه ثانيه، لو الرادياتير بتاعك وصل لمرحله متاخره جدا وحصل فيه تكلسات وانسدادات من الداخل، دي انت مش هتعرف تعملها، فلازم تروح لواحد متخصص. ايه اللي هيعمله؟ هيفك الخزان العلوي او الخزان الجانبي علشان يكشف المواسير بتاعه الرادياتير، وبعد كده يبتدي يسلك المواسير دي بحاجات معينه هو عنده بيسلكها، وبعد كده بيدخلك فيها هواء وميه بضغط عالي جدا عشان ينظف لك المواسير دي بالكامل، وبعد كده بيرجع يلحم لك الخزان ده تاني او بيركب لك الخزان اذا كان موجود من الفايبر او من النحاس بيحطه لك تاني مكانه وبتشتغل بيه. طبعا النصيحة التانية اللي احنا بنأكد عليها انك تستخدم سائل تبريد ممتاز او بجودة عالية، وبلاش تستخدم مية الحنفية. ليه بقى سائل التبريد؟ اولا سائل التبريد درجة غليانه اعلى من درجة غليان المية، فبالتالي هيحافظ على برودة المية جوه الرادياتير على اقصى درجة ممكنة. ثانيا سائل التبريد بيبرد بطريقة او بمعدل اسرع من المية بكتير من المية العادية جوه الرادياتير. ثالث حاجة ان سائل التبريد فيه نوع من اللزوجة نتيجة مواد كيماويه بيحطوها عليه بتعمل زي تزييت او تشحيم لترمبه الميه فبتحافظ على عمرها. رابع حاجه ان سائل التبريد بيكون غير قابل، لا يعمل على صدى او ان الصدى ينتشر في المكونات الداخليه سواء للمحرك او للرادياتير او لترمبه الميه، يعني مش هيسبب لك صدى في الاجزاء الحساسه دي من العربيه. خامس حاجه
وصلنا دلوقتي لإجابة السؤال المهم في الحلقة دي، وهو أيهما أفضل، إنك تصلح الريداتير وتنضفه ولا إنك تشتري ريداتير جديد؟ الحقيقة حضرتك مش مفروض تستنى الإجابة دي مننا إحنا، الإجابة دي عند حضرتك أنت. إحنا شرحنا لك وأعطينا لك كل المعلومات اللي تقدر تاخدها وتقيم بيها أداء الريداتير بتاعك وتقيم مدى الضرر أو مدى العطل اللي فيه. بمعنى إن حضرتك لما تستمع للمعلومات اللي موجودة في الحلقة دي وتشوف أداء الريداتير بتاعك في العربية، هتبقى أنت محطوط قدام 3 احتمالات. الاحتمال الاول، يا اما الريداتير بتاعك اداؤه نص نص، فانت محتاج بس تنضفه وتغسله وتنضفه من جوه. في الحاله دي انت تقدر تعمل الشغلانه دي بنفسك زي ما شرحنا لك في الفيديو السابق. واذا كان الريداتير بتاعك فيه انسداد وفيه لحمات مفكوكه ومحتاج شويه صيانه بالشكل ده، يبقى انت محتاج حد متخصص، فلازم تزور مركز صيانه او حد متخصص في اصلاح الريداتيرات. ولو كانت العمليه وصلت معاك للنهايه والضرر كبير قوي والريداتير اداؤه تعيس جدا، فانت في الحاله دي محتاج انك انت تغير الريداتير كله. وهنا بيجي دورنا احنا ان احنا نساعدك. هنقدر نساعدك ازاي؟ هنحط لك روابط كل منتجات الريداتير اسفل الفيديو ده، تقدر تخش على الرابط وتشوف الريداتير المناسب لسيارتك وتشوف سعره ونسبه الخصم اللي عليه، ولو عملت اوردر هيوصلك لحد باب البيت. وعندك طريقتين للدفع، يا اما تدفع بالفيزا او انك تختار طريقه الدفع عند الاستلام. اتمنى ان تكون الحلقه دي عجبتكم، ولو كنتوا لسه ما اشتركتوش في القناه يا ريت تشترك معانا في القناه وتفعل زر الجرس. وفي نهايه الحلقه لو عجبك الفيديو يا ريت تدينا عليه لايك وتشيره مع اصدقائك. نشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده، ودمتم في امان الله.